السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours تجيكم حاجة اللي تنفعكم، حاجة جديده. اليوم جبنا لكم un autre salon و un autre couleur في الصالون تاع الهارلي. الصالون هذا اللي toujours راهو في القمه، راهو في المستوى toujours. هذا لطلباتكم جبنا لكم couleur اللي مازال مش راح تلقاوها في محلات واحدة اخرى من غير محل تاع اثاث ثقه. قبل ما نبدا لكم في الصالون هذا، نشكر جميع les abonnés تاعنا، نشكر toujours اللي راهم toujours واقفين معنا ب les commentaires، بكم اللي وصلنا للمستوى. حنا العائلة كبيره، ماذا بينا كاع تربحوا ان شاء الله. المسابقة اللي ربحوا من قبل بالبركة عليهم. المسابقة اللي راح تكون ليلة رمضان، حاب يقول غدوه الاثنين ان شاء الله، راح تكون المسابقة تاع الصالون اللي راهو صالون في القمه اللي درنا لكم المسابقة هذه عبر الفيسبوك. دوك واش راح نقول لكم؟ ما عليكم غير تبارطاجيو بزاف، خلي la famille يشاركوا بالاسم واللقب والولايه. نروحوا للصالون هارلي، نبدا لكم ب une place. شوف ال design تاعو toujours قوه. l'éponge تاعو، حاب يقول حنايا هنايا la mousse تاعو مخدومة بال HR. ال HR هذا واش يكون؟ باش نحطكم في الصوره، ال HR هذا خير من D36 وخير من D30. صالون بأتم معنى الكلمه، فيه la garantie من محلات اثاث ثقه. la finition تاعو toujours، شوف دار تاع بنادم، هاوليك وين يتبوزا. هنايا زدنا لكم هنايا motif تاع مقروطات، حاجة ما شاء الله. وهذا tissu هذا في ال anti-tache خدمناه gris بال bleu vert، و style تاع واسمو تاع une place تاعنا style تاع pilote. حاب يقول كي نقولوا pilote، siège pilote تاع طياره، حاجة ما شاء الله. يحكم كامل ظهر تاع البنادم بالقاعدة تاعو، حاجة اللي كيما يقولوا bien fini. نروحوا trois places تاعو. حنا كي نقولوا trois places خاوتي، انا بالنسبة ليا، وهذا انتم تعطونا رايكم، هذا بالنسبة ليا quatre places، parce que كي تريح هنا شو شحال تبقى؟ c'est quatre places. حاب يقول هذا يرفد ربعه وهذا كيرفد ثلاثه، parce que فيه كيما يقول لك salon géant large بزاف، واسع واسع ما شاء الله. toujours كاسينا لكم بال vert، ب le vert مع le gris تاعنا، مخدوم كامل بال hêtre في ال accoudoirs ديالو. le motif تاع المقروطه toujours يجي toujours هنايا في la finition تاع الصالون. وزدنا les pieds تاعو خدمناه toujours ثاني بال hêtre. شو la finition خويا، حاجة ما شاء الله. اروح زيد صور لي le côté هنايا، خدمناه كامل ب les boutons bien gonflés. شو شو كاع كيما يقول لك حاجة لي bien finie. الصالون هذايا les deux places تاعو toujours encadrement الداخل مخدوم كامل ب le bois rouge، la carcasse تاعو بال bois rouge. وهذا راه فيه garantie من محلات اثاث ثقه. حبيت كي نقولوا حنا garantie، يقطعوا لك الاولاد علينا، يقطعوا لك الجيران علينا، يتقطع علينا، يهبط علينا اي مشكل، اتصل بمحلات اثاث ثقه. حنا رانا نكونوا عندك في دارك، نريكيبيريو le salon، ندخلوه l'atelier، نعاودو نخدموه، نعاودو نرجعوه لك كيما يقول لك كيما خرج من la maison. في الاخير واش نقول لكم خاوتي، le prix تاع الصالون هذا اللي راهو remise، حاجة ما شاء الله، 18 مليون 800، 18 مليون و800. bien sûr في محلات اثاث ثقة toujours حنا نساعدوكم. واش نقول لكم؟ ما عليا غير ما نقول لكم في الاخير بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime. مسابقة خوتي بقالكم اقل من 24 ساعة، حاب يقول منا الغدوه في الليل راح تكون مسابقه، وان شاء الله صحة رمضانكم à l'avance، ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله، كامل تفرحوا في اثاث ثقه. رانا هنا باش نفرحوكم. واخر الكلام سلام.